ساتر يا ساتر يا ساتر. السلام عليكم، هلا والله شباب، كيف حالكم؟ مع اخوكم رياض زد، ومعنا الثلاثي المرح ابو عابد ومعاذ بركة. اهلا وسهلا، حياكم الله. طبعا هذا ال map يا جماعة لعبه Human Fall Flat، كذا تحسه مزيج بين Fall Guys و Super Mario ومدري ايش. شوفوا هنا، تعالوا شوفوا ايش يقول لك هنا. يقول لك touch coin مدري وشو، عرفتوا ذا نظام ماريو؟ ايش؟ ايوه راح اعرفها ابو عابد، اعرفها. ايوه اضرب ذي الحين كذا يا عمري. الله، ومجمع عاد ال coins. اخر عني. طيب كيف ارقى فوق اصلا؟ اصبر نرقيك كذا، تعال. ايوه والله محترفين الشباب. عليك عليك. ما يمديك، ما يمديك والله بعيدة. طيب تعالوا لازم نرقى فوق، لازم هنا. ايه هذا ال checkpoint، شفتوه العلم هذا؟ طيب المفروض نروح هناك. المدفع ايش وضعه؟ اصبر المدفع اكيد. شوف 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 شوف، خل امسك الكورة. حلو يا عيال، ما ممكن. لا يا عيال تعال، شيل هذه لا شيلوها. انا اعرف المرحلة الاولى صراحة، انحرقت علي. تعال تعال. اما تشيل الارضية. okay يضحك علينا. ايه الا والله نبغى نحطها فوق الصندوق هذا او نطلع فوق. تشوفون ال checkpoint ذاك؟ بسرعة. طب شباب عدلوا، لازم الجهة. ايوه اي عدلوا. ايوه كذا، يلا. ايوه حلوين. ايوه بس يمدي صح؟ يا سلام كذا. اي الظاهر كذا. شوف لا اتزحلقت. ارفع. لو سح. اي لا تحرك. ايوه حلو صح. احسن. لا مو راسي يا ابو عابد. احسن حط درجه. يلا وصلت شباب، وصلت يا جماعة. انقلبت بالله، خذوا لي checkpoint. يلا saving تعال. اصبر وش في ليش تبهدل ذا؟ شوف انا ثقيل طلعت. اترك بهذه لو سمحت. ايه في بلا. كفو بعد، ارفعني ابو عابد. شوف حركة ذي. شوف والله سحب عليك. طب شيلني. وصلت والله ما اقدر يا شيخ اوريكم. والله ما اقدر. تعال يا رجال. لا ما تعال. خلينا نطيح. تعال نمسك السحبه. تعال معي، تعال نمسك السحبه. تعال نطيح. ليش تسحب المعلم هذا؟ ما لك داعي يا اخي. واخروا والله. تعال بس تعال. لا والله ما فوت، لا والله. اي والله معلق في شيء غريب، ملقلق ال map والله. هذا اللي اقول لكم، انا شفت هنا وقلت خلاص وقف ال map. وصلت. وزنها صح يا عمري. شوف ابو عابد. اي خل شوف هذه. هذه الاولى حق كانها Fall Guys. ايوه عاش. استانس والله. يلا ابو عابد، يلا يا ابو عابد، يلا يا عمري. خلاص ما يلا ارفع راسك ابو عابد، ارفع راسك. ايه عمري. ايوه easy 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 easy. سهلة. شوف الحركة، شوف ما شاء الله. ايش رايك؟ رجعوه من اول شيء. يا رب ما يا رب اقدر افصل السلك. خذ checkpoint، اخذ checkpoint. متاكد؟ متاكدين؟ يلا حاول يلا. حاول. والله بعيدة. اوه وصلت على الحافة. يلا الحين باخذ checkpoint، يعني لو غلطت خلاص. يلا انا اصلا انا بوصل نفسي. يلا انا وراك. يلا راح خلينا نشوف. يلا خلينا نشوف الابداع. ايوه شوفوا بجهدي. ايوه يا ولد يا ولد. والله ايش رايك؟ لا تطيح الله. ايوه بسم الله. والله يلا بسم الله. Fall Guys بعد مرة ثانية. لاحظين ساحبين على ال coins. في واحدة فوق، وين؟ اقول لك انا بناخذ ال coins انت عييت. هذا وش jump pad؟ لا ندفها نقدمها لقدام. يلا ندفها. ايه صح. ذكاء. ندفها من هنا يا الغالي. تعال وخر شوي عشان نرزقها. ايوه يا اخي ذكي ما شاء الله. حلوين يلا. لا محترفين ما شاء الله، محترفين شباب. بسم الله. وراء لا من معاذ يوم ما دف معنا. ها انتبهوا. وصل. لا شلون وصل؟ مشغل هاك. ايوه لا حول ولا قوة الا بالله. كيف وصل؟ يلا يا ابو عابد. دقيقة يا شباب. يلا هنا يا ريال، لازم ناخذ ال coins. يعني وش يعني يسحب علي يعني ولا وش؟ لا يا ابو عابد انت حاول تطلع، ما عليك، ما يمديك بس عبال ما تطلع عشان الوقت. اي خلاص. وقف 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 وقف. من هنا. ندف اللي تحت كمان. لا تطيح من عندي، لا تطيح من عندي. بتطيح، لابد تكون على شكل درج. على درج من وين؟ دقيقة. ها صح كذا من عندكم، من عندي. بس دقيقة، بس دقيقة، كيف تنقز؟ يمديك تنقز من الحمراء اللي فوق. يلا روح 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 روح. ايوه بسم الله. مشكلة ندفها. اي والله كل شيء تندف. بجي لين اوصل انا يا شباب. ابو عابد تراك دفيت ابو عابد. وصلت وصلت وصلت. انت ما تبغى تاخذ لنا ال coins. ال coins لازم نعكس كل اللي سويناه. اسحب على ال coins، اسحب على ال coins. جالس اسحب عليه. بس في طريقين يا. السلام عليكم. لاحظت يا ريان؟ اي والله صادق، في يسار في يمين. يمين درب غانمين يا جماعة، ما عليك. يلا يلا توكلنا على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب. لا لا السلام عليكم. ما توصل ما شاء الله. ايوه يعرف التكتيك، التكتيك تروح من يسار يا ريان. في من رحت؟ لا من يمين رحت. كيف تروح من يسار؟ كيف تروح من يسار؟ وصلت اعطاه واحدة بالريوس يا حبيبي. تسوي سريع. يلا بعد يلا. امسك في الارض، جرب. حاول تعكس عكس مجاري، عرفت؟ يمديك. لا ليش؟ كمان قاعد نتفلسف احنا ما وصلنا. يلا هذا مقصود. يلا ما يلا روح. بسم الله بسم الله بسم الله. يلا ايوه ايوه بعدين مسكت. لا اله الا الله. وصلت يا عيال، وصلت. Oh my God ما شاء الله. Oh my God وصلت انا، وصلت. جزاك الله خير، وصلنا والله. هذه شلون ننزل تحت؟ هذه مصعد. اي انفعصت. ابو عابد رحنا. ارفع ذي، ارفعه. روح للاحمر بعدين ارجع. لا لا انا تحتك، انا تحتك. راسي ما يرفع، ما يمدي ظهر. اصبر بقعد اناقز، بقعد اناقز. ايوه حلو حلو حلو، قدرت اطلع، قدرت اطلع ما شاء الله. يلا ايوه يلا امسك امسك امسك. انا ناشب ناشب. يلا شيل شيل، اسحبوني. والله والله صح، طلع طلع ماسك. يلا اسحبني. يلا معليش والله شايف رجولك كذا. حلو حلو. طبعا لين ما يرقينا. الله يعطيك العافية. كيف نرقى الحين؟ ما ادري والله. ترقى الحين الحالة ولا لا؟ ما ادري والله. الحمد لله. ابو عابد وجهك هنا مرة رهيب يا اخي. تعال كذا كذا عشان نطلع فوق. يلا لازم نمشي، ما في طريقه الا كذا ترى. سوينا هذا saving. لا وين رجعنا؟ طيب شباب في طريقين كالعادة. شباب شوفوا شوفوا كيف بس عاد اليمين صح. اوه لا تحرك الحالة يا شباب. وراي يديني كذا، وراي يديني كذا. ضغط ال click حقها، ضغط ضغط. عاد لازم تمشي معها، لازم تمشي معها. امشي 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 امشي. وش ذي؟ رماني برمي. Okay شوف okay okay okay. الحمد لله الحمد لله ما شاء الله تبارك الله. يلا يا عيال يلا يلا. ايوه رحت يا معاذ، خلينا نشوف. ايوه okay حلو يا عمري. يلا ابو عابد، يلا يا ابو عابد. بيلفك يسار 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 يسار. حلو. تعال تعال تعال. ايوه وصلت انا. يلا طيب شوف شباب، شوف قبل ما نروح، قبل ما نروح اتوقع هذه ترى توازن. اي فا اي واحد واحد واحد. انا بروح يسار. شوف بروح يسار، بروح يسار. انا عارف. انا اخرب عليك، روح يلا روح يلا يلا. Okay بروح بروح بروح. اصبروا اصبروا. ترك ابو عابد، ترك يا عابد. قهر، ابي يطيح قهر قهر. ما شاء الله. وصلت. ابو عابد ابو عابد روح من هناك. ابو عابد والله اللي بعده اللي بعده. اوه من هنا. راح saving تكفى يا ام ريان. يلا يلا بحاول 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 حاول حاول حاول. في زي ال hammer. يا الله شباب دعواتكم يا شباب، دعواتكم. بسم الله. لا الله يوفقك والله حرام طحت. يلا حاول حاول. هلا حياك الله يا ريان. يلا حاول يا معاذ. من قاعد checkpoint هذا هو. Nice حلو حلو حلو. رجلي مقطوع. يلا saving saving saving. ايش فيه؟ Saving تعال. ولا بتحاول؟ حاول حاول يا ابو عابد. ارجع اتحداك. كفو. نقز نقز ابو عابد، نقز. اتحداك. نقز ابو عابد. ها يمدي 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 يا عمري. يلا هذه هذه تصقيع. هذه شوفوا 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 ال hammer، انتبه ال hammer. شايفين؟ وخر بس ال hammer تخاف منه انت واشكالك. يا رب ينصف. كفو. لا قهر قهر قهر. easy. بشوف ايش تسوي يا اخي، بوقف. يا ساتر. هذه اللي صعبة، هذه يبي لها توازن ذي يا شباب. من هنا من هنا ناخذ coins. الا هو من هنا اصلا. ما ادري بس انا بروح مع ال hammer. يمدينا تمسك ال hammer صح؟ تبي تمسك ال hammer؟ يمدينا. ما يقدر ما يقدر. في طريق ثاني، في طريق ثاني يا شباب من يسار. شوف شباب انتم ما قدرتوا صح؟ خلاص معاذ انزل عشان نجرب انا. يلا شباب شوفوا من يسار. ان شاء الله من يسار احسن. من يسار. اي والله بس شوف بحاول. بسم الله. لا انا بروح من هنا. بسم الله بسم الله. يا اخي ما تحب انت التحدي وكذا، رايح مع الطريق السهل. شوف يلا بالتوفيق، يلا نشوفكم الفجر ان شاء الله. شوف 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 يا ريان، شوف صلاة الفجر الحين. يلا انت عارف انا قبل لا تولد وانا العب Human Fall Flat. يلا القى. يلا بسم الله شباب، والله اسحب عليها تراها coins بس. يا عمري وصلت. عفا عليك. السؤال كيف تاخذ ال coin؟ ايوه اضرب مرة ثانية. وينها؟ الله عليك كيف ناخذ عليه؟ ايوه ابى اطلع فوق. okay اخيرا بنصير ماخذين على الاقل واحدة. يا اخي هذا احسه غش، ما كان ناوي كذا الراعي ال map يا وشو؟ ريان. لا صدقني هو الطريق الصعب لل coins والسهل اذا تبغى تمشي بس. ايوه بسم الله. الله عليك اخذتها. الله اسمع الصوت. بسم الله. يا رجال حلو حلو حلو. لا اخبارك ابو عابد؟ والله بخير. وين اخذت save؟ والله وصلت. saving ولا بدون؟ ما شاء الله. طيب الحين لازم نتعلق. لا ما في saving. معاذ هذه لازم نتعلق صح؟ وش ما اشوف دحين جاي. ممكن انقز يا ابو عابد، انقز على وهي جايتك، انقز عليها. لا بطيئه يا معاذ ما تضرب. لا مو تضربك، تمسك فيها وانتقل هناك، كفلت نفسك هناك. اي انا اقدر اتمسك فيها. يمديك راح ان شاء الله ان شاء الله. يمديك والله على ضمانتي على ضمانتي. راح التجربة علي. ايوه حلو. اي حلو. لا ايوه لا والله سريعة والله سريعة. يلا يلا الامل فيني، الامل فيني باذن الله. okay طيب بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. احس اني بفوت، احس اني بفوت يا اخي. عجول انت. ليش ما يتمسك يا اخي؟ هذه مشكلة، هذه مشكلة، لازم تمسك بالطرف بالطرف. اخباركم شباب؟ يا شباب دائما انتم اذا تورطتوا انا اللي احل كفو المرحلة، ما عليكم. امشي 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 امشي. تكفى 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 تكفى. يلا تمسك، رح رح. يلا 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 تكفون يا عيال، تكفون. ايوه ايوه اترك. لا وش هو؟ الحمد لله كفو. صح عليك، saving سهل خلاص خلاص، بس كلها نقزات عادية. كفو ايوه كذا كذا صح. وصلت وصلت. في انبوب نمشي مع انبوب. جايك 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 جايك. يلا تعالوا. ايوه saving. مو انا اللي اسوي saving، انا اجيك عرق جبيني. كفو ما اطيح بس. فز يا شباب. يا رب يا رب يطلع، قاعد يحاول يطلع بالدحده. عاد لا تقعد تناظر انت كل شوي، لا تقعد تناظر. ما شاء الله تبارك الله. ريان ايش داير؟ كفو. الله يعطيك العافية مساعد صراحة. اترك رقبتي. يلا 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 شباب نبي نمشي هنا. يلا يلا روح روح يا ابو عابد. بسم الله. اي روح ابو عابد تجربه عليه صح؟ يسحبني يسحبني. والله حماس. في مراوح بالطريق انتبهوا. مشكلة ما نقدر نسوي لها dodge. ايوه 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 ايوه. ليه رافعين رجولي فوق؟ راسي. okay okay. بدي اتمسك فيك، تمسكت فيك. لا والله قلبيني يا جماعة ما ادري ليش. يا ربي ايوه. نشب رقيت رقيت. ايوه ابو عابد ابو عابد الله يهديك. اوه فوق الغيوم والله ديم. حلو. طيب وين؟ طيب الحين نقدر نمشي فوق السحاب عادي. حلو نقدر بس وش ذا الموضوع غريب شوي. معليش والله. لا عادي عادي عادي. ورا كذا راسي. غريب غريب الموضوع. ايوه معليش. اوه شباب نركب فوقها نركب فوقها. فوق. يلا بسم الله. الله حلو والله حلو. اصبر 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 اصبروا لي اصبروا لي. يلا والله ليتك متمسك فوق. يا شباب صدقون كنا نقدر نتمسك فوق انه نحاول. ايه نحاول مرة ثانية نختصر من هنا. بحاول مرة ثانية. قدرتوا تاخذون checkpoint؟ لا اصلا ما نشوف checkpoint قريب صح؟ ايه ما ادري فين ما ادري فين. شباب انتم وينكم انتم؟ انا رحت اخذ coins. انا رجعني. okay بجيكم بجيكم. بحاول في هذه، بحاول في هذه يا جماعة. ايوه رحت انا ال map الثاني يا ساتر والله يا طيرني بعيد. حتى. في checkpoint عندي. يلا خذها خذها خذها. اخذها انت؟ لا هذا هنا. اخذتها؟ لا لسه قاعد احاول اتسلق. ماني قاعد. دقيقة هذه وش هي دحين؟ لازم تتسلق. مستحيل. لا هذه يبي لها يد فهمت؟ زي موجودة ب Gang Beasts. okay. تمسك بيد. ايه ايوه يلا حاول يا مرة. دقيقة دقيقة صار والله لا طريقة. دقيقة هذا يا اخي المحطمين دائما كذا. معليش والله فاجأني وجهك يا اخي وهو يطالع فيني. دقيقة ايش رايكم انا امسك في ريان وابو عابد يمسك فيه وريان يرفع بعدين انا ارفع بعدين ابو عابد يطلع فوق. يلا ايش رايكم؟ يلا بنحاول ممكن. يلا انت امسك فيني اذا وصلتوا خلاص زينة. لا امسك فيني انا، امسك فيني انا. يلا ها. اي ظهري. يلا يلا ارفع. يلا بحاول ارفع، بحاول. ايوه ما اشوف ترى، ما اشوف. ايوه عابد ارفعني. عابد تمسك فيني. ايه ايوه اصبر. يلا تكفون. وترفع يا ريان. قاعد ارفع والله، حاول. شباب ما ينفع. خلي. خلينا نسوي الحركة هذه كذا يمكن يد بيد. ايوه يا ساتر مستحيل مرة سويتها قبل شوي بيد واحدة. بس ما اقدر ارقى بيد واحدة. شوف بس صعبة، ماني قادر. يا جماعة انا فاهمك. تبي كذا طالع السحاب يمدي. كيف السحاب يطلع من هناك المطرقة. طريق ثاني مشي طريق ثاني. الهمه. لا ليتك مت اسرع لك. okay ايش اخبارك معاذ؟ السلام عليكم. عليكم السلام. يا رب بسم الله. يا اخي طيح على ال checkpoint تروع يا اخي. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب من جنبه والله. يا الله انا طيرني انا، الله ياخذ ابليسه قبل. لازم بسرعة. حلو بالطرف كيف؟ ايوه ها وصلت. ايوه كف عليك. ما عليك. ميل نفسك الان، ميل نفسك يمين يسار يمين يسار. حلو ايوه محمد. لا تطيح. والله اني قاعد احاول ما اطيح. يا رب يا رب يا الله. ايوه تغبن. الحين ميل نفسك يمين ويسار يا رب. طيب لف نفسك، حاول تلف نفسك، ترفع رجلينك فوق. وصلت بس كفو. خلاص ما ابغى ولا خليني اخذها. ايوه كل شيء كذا يا اخي. يلا راقي باخذ ال checkpoint يا جماعة، بانقذكم. اول مرة. ايش دعوه؟ ما كنا نغلط عاد، ما كنا. بس انقاذ عن 70 انقاذ. مرة ذي متعبة، مرة صعبة مرة. يلا بسم الله. هذه سهلة يا شباب، لعبتي ترى طبعا. كفو. لا تتحرك عليك. لعبتنا ما عليك. ايش تسوي؟ ما ادري. لا معاذ والله قهر. يلا دحين باذن الله يقطع ام الغش. الغيمه اللي بعدها تراها شفافة الله ياخذها. اما في مقلب اللي هو عند ال coins. ليتني ما رحت ال coins، الله ياخذ ال coins. انت اسحب على ام ال coins خايسة. بعبد ليش لفها بعبد؟ روح. لا يا عيال ابغى الشجرة. يلا رجعت. عفا عليك. يلا صار الموت. يمين اسحب على هال coins بس عاد اسمع هذه يمكنها. ايوه نفس Fall Guys. هذه زي Fall Guys. ايه في checkpoint. ايوه كفو. روح بالنص. ايوه الحل انك تروح بالنص. okay بس. okay. رحنا checkpoint خلاص. وصلنا. جايكم. اما نطلع يلا اللي ياخذ checkpoint. يلا خلص نسحب على ريان. ايه يلا ما ساعدنا الا مرة واحدة والله اكثر مرة، وفي مرة عن 70 مرة ترى. استغفر الله العظيم. يا رب يا اخي الغيوم غريبة. اي مرة شكلك يصير كذا شلون. حتى الرقية. السلام عليكم. يا رب سترك. تبارك. بسم الله وصلت. حلو السلام عليكم. انتبه يا ريان. checkpoint. روح. والله جبت checkpoint ما شاء الله. سهل يجيبه بس ابو عامر. وشو هذا؟ وش ذا؟ هذا ايش؟ يعني ندخل جوا وش يصير؟ مركبة وداك؟ وين وداك؟ لا هو الطريق، okay خرشنا الله يخرشه. عادني والله. ظاهرنا خلصنا. على النهاية باقي القطار ذا يا اخي اللي هناك. stand on the golden paddle after starting. تعالوا مع بعض. اسحبوا على ال coins، لا تسوون reset. ظاهر نوقف في النص صح؟ ممكن مدري. يلا نحتريكم. لا تمشي، خلينا نروح سوا. اوه انتبه. مين فتح؟ ندخل جوا. ايش؟ نفتح الغطاء وندخل جوا. اتوقع. يلا لان الغطاء ينفتح. امسك الاحمر، امسك الاحمر. يلا هذا اللي عندك. يلا دقيقة. تعال انا طحت. بس خلينا نحكي معاك. ايه ترى شفت يا جماعة. شفت؟ اتوقع ان هذه مركبة بتمشي مع سكة القطار. يلا تعال. ظهر هذه النهاية. يلا خلينا نرفع الغطاء بس شوي. هو عادي يمديك تتمسك فيها وخلاص. أيوة. او تدخل جوا. شوف شلون؟ ايوه والله. مسكت لك. انا دخلت بس ما ودي اضغط على شيء. بحتريكم. حلو. ايوه نحتري معاذ. لا تتحرك، لا. انا مو قاعد اسوي شيء. لا تضغط زر. ما ضغطت زر. تحتك الزر ترى، انتبه. معاذ وينك؟ جايك. افتح الغطاء. انا بعيش المغامرة. امسك الغطاء الاحمر. okay من هنا. ارفع. حاول تخش من جوا. السلام عليكم، كيف؟ ارجع شوي، رجع جسمك شوي. رجع جسمك وراه شوي. ايوه. خش من تحت واترك. ارفع فوق شوي. ايوه يا عمري. يلا اضغط. انا رجلي ناشفة ما اقدر. بطلع راسي يا جماعة. يلا. انا ليش ناشفة؟ معاذ ما في الا انت تضغط لنا الزر. معاذ ما في الا انت، تعال. معاذ راسه ناشف. نشفت. اضغط الزر. ايوه اضغط الزر الاحمر. ايوه okay ما عليكم. حلو انضغط. بعدين انضغط صح؟ قول له يا ساتر.